مساء الخير. دايرة الصب اللي اتكلمت عنها في الفيديو اللي فات وشرحتها طبعا بالتفصيل نظري وعملي. اولا انا بشكر حضراتكم جدا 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 علشان خاطر الكلام الجميل اللي جالي في التعليقات اللي تحت الفيديو. كلمات جميلة جدا من اصدقاء اعزاء. شكرا لحضراتكم. الف شكر لكلماتكم الرقيقة الجميلة. وجالي بعض أسئلة أو بعض ملاحظات. طبعا هو الفيديو اللي فات أنا كنت كاتب عنه الفيديو الأول، يعني إذا كان في جزء تاني. النهاردة هنتكلم في الجزء التاني عن بقية الشرح على دايرة الصب، لأن لسه في أسرار كتيرة عايز أتكلم عنها بالنسبة للدايرة اللي ابتدينا شرحها في الفيديو اللي فات، الفيديو الأول. يعني من ضمن الاستفسارات اللي جات لي او الاسئله من الاصدقاء، في صديق كتب لي بيقول لي ان المكثف اللي بينعم 8.5 فولت طبعا تالف. طبعا انا بشكره جدا علشان هو خد باله، ودي حاجة جميلة جدا انك تاخد بالك من قطعة او عنصر موجود في الدايرة يكون تالف. شكرا لحضرتك. وطبعا انا رديت عليه وقلت له شكرا ليك طبعا، بس انا عارف ان المكثف ده فعلا تالف، وكنت هتكلم عنه في الفيديو التاني اللي هو بتاع النهاردة. فده من ضمن الحاجات اللي هتكلم عنها في الفيديو التاني. في صديق برضو كتب لي ملاحظة جميلة جدا، وبرضو صدقوني أنا كنت ناوي أتكلم عنها في الفيديو ده. أولا هو يعني الصديق بشكره جدا على الملاحظة. قال لي إن في 3 أيسيهات اللي هم بتوع خارج الصوت اللي هم مربوطين على الزعنفة الألمونيوم. بيقول لي في 3 رغم إن هو الجهاز بيخرج سماعتين. طب الأي سي التالتة بتاعت إيه؟ ده سؤال من أحد الأصدقاء، وطبعا هجاوبكم على السؤال ده. في سؤال جميل برضو جالي من صديق جميل جدا خد باله من الشرح، وكتب لي بيقول لي ان تنعيم الدايرة في دايرة الباور بتبقى بمكثف تنعيم واحد. ليه هنا في الدايرة في على ال 12 فولت مكثفين تنعيم اللي هم اللي قدام حضراتكم؟ ليه 2 مش 1؟ برضو ده السؤال الثالث او الاستفسار الثالث، هجاوب لحضرتكم عليه في الشرح بتاع الفيديو بتاع الليلة. في برضو سؤال جالي او استفسار، وطبعا يعني اللي كتب الصديق اللي كتب الاستفسار ده او السؤال ده هو ذكي جدا، علشان هو قال لي حاجة فعلا يعني بتدل على انه خد باله من الشرح بتاع الدايرة. معروف ان الخارج بتاع الترانس لما يكون دبل، يعني مثلا هنا خارج الترانس 12 0 12 زي ما شرحته في الفيديو اللي فات. معروف ان ال 12 0 12 يبقى عليهم ديودين مش 4، ديودين مش 4، اللي هو توحيد موجة كاملة يبقى فيه ديودين. هنا لو نلاحظ هنلاقي فيه 4 ديودات اهمت على خط ال 12 فولت. فالصديق بيسألني ليه حاطين 4 بدل 2؟ امتى بنحط 4 ديودات؟ لما يكون الخارج بتاع الترانس او المحول 0 12 فقط، يعني طرفين 2، يبقى بنحط أنطرة او بنحط 4 ديودات. لكن لو الترانس الخارج بتاعه 3 اطراف 12 0 12 او ممكن 9 0 9 او 6 0 6 اي رقم، يعني معروف ان الدوائر المحولات ام 3 اطراف، يبقى المفروض التوحيد يبقى بديودين 2 مش 4. ليه هنا حاطين 4؟ هجاوبكم على السؤال ده. يبقى أنا عندي 4 أسئلة هجاوبكم ونكمل بقية الشرح بتاع الدايرة بتاعتنا. نمسك أول استفسار أو أول سؤال. يعني الصديق اللي بيقول لي 8.5 فولت، طبعا هو الترانس زي ارجعوا للفيديو الأول، الترانس بيخرج لي 3 أطراف لو افكركم بيهم، يعني ازرق واسود وازرق، ده 12 0 12.
وبيخرج لي 2 طرفين لونهم اصفر اللي هم ال8.5 فولت. انا بفكركم بس باللي اتكلمنا عنه المرة اللي فاتت. ده الترانس اللي قدام حضراتكم اللي اتكلمت عنه، فيه 5 اطراف. طبعا انا اتكلمت وشرحت الكلام ده، بس انا عشان نكمل بقية الشرح يعني. في الترانس خارج منه 5 اطراف، 2 لونهم اصفر 8.5 فولت، و12012 الازرق اسود ازرق. كلام مظبوط، ده اللي اتكلمنا عنه في الفيديو اللي فات. ونبدأ نكمل السؤال بتاع الصديق. طبعا معروف ان الاتنين الاصفر بدم هم طرفين 2 يبقى لازم نحط لهم يا 4 ديودات يا انطرة بالنسبة لل8.5. وده فعلا اللي حصل. نبص للدايرة اهوت، نقرب شوية كده ونشوف اهم 4 ديودات اهمت لل8.5 فولت، خلاف ال4 التانيين بتوع ال12 اهم 4 ديودات او ممكن انطرة. تمام، يبقى كده الوصلة بتاعت ال8.5 فولت مظبوطة وما فيهاش اي مشكلة. الصديق بقى اللي بيقول لي ان المكثف بتاعها مش نافع، طبعا انا كنت عارف يعني، بس حبيت اخلي الملحوظة ديت للشرح بتاع الفيديو التاني. لو بصينا للمكثف بتاع ال8.5 اللي هو الاولاني ده اللي على الشمال، نلاقيه وارم منبعك كده لفوق، وارم في ورم. طيب المكثف الكيميائي بيبقى داخله من الداخل الألواح بتاعته، وفيها مادة كيماوية، مادة سائلة أو الألواح دي مغموسة في مادة كيماوية. لما المكثف بيسخن أو بيبقى عليه الضغط جامد أو القدرة عالية، بيشتغل مدة طويلة أو أي سبب ما، تبدأ المادة الكيماوية اللي جوه تسخن. ولما تسخن تبدأ يعني شبه مثلا تغلي، يطلع منها بخار، يبدأ يعمل انبعاج للألمونيوم ويورم زي ما حضراتكم شايفين. نقربه لكم شوية كمان اهو، وارم اهو. طبعا لازم يتم تغيير هذا المكثف. وعلى فكرة انا قاصد يعني كنت قاصد ان انا ما اشرحوش المرة اللي فاتت علشان ابدأ في الحلقة بتاعت النهاردة او في الفيديو بتاع النهاردة اتكلم عن الحاجات دي كلها. المكثف زي ما انتم شايفين 1000 مايكرو فاراد 16 فولت. ده سهل جدا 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 ومتوفر بطريقة جامدة جدا. بشيله وبحط مكثف تاني بنفس القيمة ونفس الحجم. يبقى ده الاستفسار الاولاني بتاع الصديق اللي بعت لي وقال لي مكثف التنعيم بتاع ال8.5 لازم يتغير عشان تالف. ده بالنسبة للسؤال الاولاني. السؤال اللي التاني اللي جه من صديق برضو عزيز بيقول لي ان عندي هنا 3 اي سيهات TDA 2030 3 اهمت على الشريحة الالومنيوم اهو، TDA 2030، وادي التاني وادي جوه التالت اهو. ليه 3؟ طيب الإجابة سهلة جدا. أنا طبعا كتبت للصديق ده الإجابة، بس طبعا لازم حضراتكم تعرفوا الإجابة برضو بتاعة السؤال. لو نبص هنا للجاكيت بتاعة الدخل الإشارات وخرج الإشارات، في عندي هنا 6 جاكيت زي ما انتم شايفين. 2 على اليمين دول الإن اللي هو دخل الإشارة اللي جاية المراد اخراجها. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ممكن احط في الاتنين دول كابل جاي من جهاز كمبيوتر. ممكن اجيب كابل يركب في جهاز الكمبيوتر في الاوت واحطهم في الاتنين دول، يبقى انا دخلت اشارة ال شمال واشارة ار يمين للصب علشان يخرج لي الصوت متكبر، وفي نفس الوقت يبقى في اخراج صوتي من السماعات. ده بالنسبة للدخل اهو. الجاكين دول هتلاقي واحد ابيض وواحد احمر. طيب نيجي للخارج بقى اللي هم الاربعة اللي على الشمال. عندي هنا 4 جاكات زي ما انتم شايفين، 2 ابيض و2 احمر. كل اي سي، الاي سي مثلا هناخدها الاولانية ديت وليكن دي مثلا، انا هشاور لكم عليها اهيت، شايفينها اول واحدة ديت.
الاي سي ديت المفروض تخرج لسماعتين اهم، ادي واحدة مثلا الابيض ديت، واحدة للاحمر، يبقى الاي سي الاولانية بتخرج للاتنين دول قدرة صوتية. طيب نبص للاي سي التانية اللي جنبها، هتخرج لي للاتنين التانيين، ادي واحد وادي واحد، واحدة شمال وواحدة يمين. يبقى اذا الاي سيين الاولاني والتاني هيخرجوا لي 4 سماعات، هنا 2 وهنا 2. فاكرين اما شرحت الصب المرة اللي فاتت ووريت لكم ان في سماعة داخلية جوه الصب اللي هي بتدي الدبة الجامدة بتاعة الصوت اللي بتخلي الصوت يدب جامد كده. السماعة ديت ليها اخراج، الاي سي التالتة دهيت. يبقى عندي هنا الاي سي التالتة اللي هي بتاخد نفس الرقم، هتخرج للسماعة الداخلية بتاعة الصب، وهنا سماعتين خارجيتين، وهنا سماعتين برضو من الخارج. يبقى سماعتين وسماعتين وسماعة، يعني 5 سماعات للصب ده، ادي 4 والداخلية يبقوا 5. يبقى عرفنا الإجابة بتاعة السؤال الثاني اللي سأله الصديق العزيز، بشكره جدا طبعا على السؤال بتاعه. وعرفنا ان الثلاثة الاي سي اللي بياخدوا نفس الرقم تي دي اي 2030 ليهم 5 سماعات، 2 خارج و2 خارج وواحدة داخلية جوه الصب. ده السؤال الثاني. نيجي للسؤال الثالث، ليه حاطين على ال 12 2 مكثف؟ والمكثف ده هو انا قلت القيمة بتاعته 3300 مايكرو فراد و25 فولت. ليه حاطين 2؟ وليه حاطين هنا السؤال الرابع 4 ديودات على ال 12012 رغم ان المفروض يتحط على ال 12012 2 بس ديود مش 4؟ هنجاوب بقى على السؤالين دول عملي ونظري، هنجاوب عملي ونظري علشان نقدر، بس تركزوا معايا كده علشان الإجابة بتاعت السؤال ده عايز أقول لكم مهمة جدا جدا. ومعلش لو قلت لكم إن لو في غلطة بسيطة في التكوين ده ممكن تعمل لي مشاكل جامدة في الصب، وطبعا هقول لكم ممكن تكون الغلطة دي ايه، وممكن المشاكل اللي بتسببها تعمل ايه. يلا بينا يلا بينا. المخطط اللي قدام حضراتكم ده عبارة عن مخطط لدايرة ال 12 فولت. ده ترانس، معلش ركزوا معايا جدا علشان هنا في اسرار كتيرة جدا، ولو في غلطة بسيطة تسبب لي مشاكل. هقول لكم ايه هي الغلطة دلوقتي. ده الترانس اللي هو اتكلمنا عنه وشفتوه من شوية، اللي بيخرج ال 12 وبيخرج ال 8 ونص. احنا طبعا هنتكلم على ال 12، ال 8 ونص خلاص شرحناها وعرفناها. الترانس بيخرج 12 0 12. نركز مع بعض. هاخد ال 12 الاولانية وهنحط عليها ديود في الاتجاه التقدمي، يعني للسهم الاتجاه كده، يعني ده الكاثود والانود الناحية التانية شمال. الديود ده اللي هو هنقول عليه رقم 1 هيخرج لي جهد موجب. طيب وعلى نفس الطرف بتاع ال 12 هنحط ديود مقلوب، هيبقى الكاثود هو اللي الناحية دي شمال اللي هو الديود رقم 2، والانود هو اللي يمين عشان يخرج لي جهد سالب. يبقى حطينا على ال 12 الاولانية ديود في الاتجاه اللي يديني الموجب، وديود معكوس عشان يديني السالب. الديود الموجب والديود السالب بنسميهم توحيد نص موجة. نص موجة، ركزوا معايا. طيب نيجي لل 12 التانية، هنعمل نفس العملية. هوصل ديود في الاتجاه التقدمي كده يخرج لي موجب، وهوصل ديود معكوس اللي هو 3 يخرج لي جهد سالب، وهنسمي 3 و4 توحيد نص موجة.
هنيجي للي خارج من الديود رقم 1 اللي هو المفروض الموجب، جهد موجب يعني، واللي خارج من الديود رقم 4 جهد موجب، واجمعهم على بعض يبقى موجة كاملة. اهو خدت خارج الديود 1 هوب كده، رحت ماشي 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 ومدخله على خارج الديود 4، بقى كده نص موجة ونص موجة بالنسبة للموجب، خرج لي موجة كاملة، وسمينا ده هو زائد 12. للسالب نفس القصة، الديود رقم 2 هيخرج لي سالب، والديود رقم 3 هيخرج لي سالب، هجمعهم نص موجة ونص موجة، هجمعهم يبقى كده موجة كاملة، ويخرج لي هنا ناقص 12. يبقى هنا ده السؤال بتاع الزميل اللي الصديق اللي بيقول لي ليه 4 ديودات اهم. ال4 ديودات 1 و2 و3 و4 زي ما انتم شايفين، 2 يخرجوا لي موجب و2 يخرجوا لي سالب. ده إجابة السؤال بتاع الصديق ليه 4 ديودات. الصديق اللي بيسألني بقى ليه 2 مكثف، طبعا كده وضحت الأمور. نبص كده، ادي المكثف ده 3300 مايكرو فاراد زي اللي راكب في الدايرة، انا جبته لكم يعني من بره من عندي، 3335 فولت. طبعا مش شرط يكون يعني، هو ينفع للصب يركب، ده يركب، بس هو اللي راكب فيه 25 فولت ما تفرقش. خلي بالكم ان هو بينعم لي 12 فولت، فلما احطه 25 فولت حلو قوي. لما احطه 35، عشان حد برضه ممكن يسالني يقول لي لو انا مثلا حطيت ال 35 فولت ده فيه خطورة او في مشكلة، اقول لك لا. ليه بقى؟ لان هو بيقول لي في المكثف ده انه يستحمل لغاية 35، يستحمل قوة تحمله لغاية 35، فمش هيأثر في حاجة لما احطه بدل اللي راكب في الدايرة الأصلية ده، في حالة لو انا ما لقيتش الأصلي. طيب خلي بالكم بقى من اللي هيحصل، ان انا نرجع للرسمة بتاعتنا علشان نجاوب السؤال الرابع اللي الصديق اللي بيقول ليه 2 مكثف. انا عندي هنا الجهد الموجب اللي على الديود 1 و4 اهو، الديود 1 والديود 4 مخرجين جهد موجب، يبقى بحط لهم مكثف تنعيم بحيث يبقى الطرف الموجب بتاع المكثف مع الموجب، والطرف السالب فين بقى؟ مع الزيرو بتاع الترانس. وخلي بالكم بقى في المفاجأة اللي جاية هنا، انا قلت لكم لو في غلطة هتحصل كارثة، اقولها لكم دلوقتي بس نكمل بقية الشرح. يبقى المكثف التنعيم اللي قيمته 3325 فولت، الموجب بتاعه متوصل مع الموجب، الموجة الكاملة بتوع الموجب اللي هو 1 و4، والطرف السالب، الطرف السالب متوصل مع الزيرو بتاع الترانس. نيجي للطرف اللي هو بالسالب ناقص 12، الديود 2 و3، ده هيخرج لي نص موجة وده نص موجة، بجمعهم يبقى موجة كاملة، وخرج لي هنا ناقص 12. حطينا لهم مكثف تنعيم بحيث الطرف السالب، طبعا المكثفين نفس القيمة. اللي كان بيسأل انا ليه حاطط مكثفين في الدايرة، هم للمكثفين اهم. السالب بتاع المكثف هيبقى مع الخارج السالب، وموجب المكثف مع الزيرو. خلي بالكم بقى هنا الاتنين دول عكس بعض، هنا سالب المكثف مع الزيرو، وهنا موجب المكثف مع الزيرو. واحد يقول لي ينفع اوصل الموجب؟ ما هو الموجب بتاع المكثف ده لما يخرج لي ناقص 12 يعتبر الموجب ده هو طرف الإرث أو الأرضي، ولما هنا بيخرج لي زائد 12 يعتبر السالب ده الطرف الإرث أو الأرضي. يبقى الإرث هنا هياخد موجب في حالة السالب وياخد سالب في حالة الموجب. يبقى علشان كده بنلاقي في الدايرة 4 ديودات اللي كان بيسأل و2 مكثف اهو. نرجع للدايرة بتاعتنا اهوت، ادي ال4 ديودات، 2 يوحدوا لي الموجب و2 يوحدوا لي السالب.
زي ما شرحت كده في النظري. تمام. وادي مكثفين، واحد مكثف علشان ينعم لي الزائد 12، وواحد ينعم لي الناقص 12. طيب قبل ما اقول لكم بقى يعني لو غلطه، انا قلت لو غلطه صغيره تعمل لي كارثه، هقول لكم طبعا ايه هي الغلطه وايه هي الكارثه، بس في تكمله بسيطه لازم اقولها علشان تسلسل الشرح. يعني ايه هي الدايره اللي قدام حضراتكم ديت ان بتخرج لي زائد 12 وناقص 12؟ بنسميها في علم الالكترونات دايره التغذيه المزدوجه. دايرة التغذية المزدوجة يعني ايه؟ يعني بتخرج لي زائد قيمة وناقص نفس القيمة. طيب هقول لكم على حاجة كده هوت علشان يمكن تكون مرت عليكم بس مش واخدين بالكم. لو انت تشوف الباور بتاع جهاز الكمبيوتر، لو عندك كيسة بتاعت جهاز كمبيوتر والعلبة بتاعت الباور اللي موجودة جوه الجهاز، انا مش هقول لك افتحها، لا، هو عليها تيكت من بره كده، ستيكر كده من بره، اقرا مكتوب عليها ايه. هتلاقي مكتوب عليها زائد 12 فولت وناقص 12 فولت، يعني فيها الفولتين، وزائد 5 فولت وناقص 5 فولت، فيها الفولتين. معنى كده ان علبة الباور في جهاز الكمبيوتر فيها تغذية مزدوجة، بتخرج لي ال 12 بالسالب وبالموجب، وبتخرج لي ال 5 فولت بالسالب وبالموجب. السؤال هنا بقى ليه انا محتاج التغذية المزدوجة؟ هقول لك أنا في بعض دوائر، خدها بقى معلومة خد بالك منها، في بعض دوائر إلكترونية بتحتاج للتغذية بالسالب وبالموجب، يعني بحتاج فيها تغذية سالبة وتغذية موجبة. وعلى فكرة في تلفزيونات كتيرة من التقليدية حتى القديمة زي مثلا أجهزة الفيليبس، جهاز التلفزيون الفيليبس القديم كان فيه تغذية مزدوجة، في ناقص 12 وزائد 12. في معلومة تانية برضه هقول لكم عليها، أنا شرحت لكم في أحد الفيديوهات وممكن أسيب لكم اللينك بتاع الفيديو في الوصف تحت، اللي هو مكبر العمليات ال 741. لو بصينا لمكبر العمليات نلاقيه إنه محتاج لتغذية سالبة وتغذية موجبة. ارجعوا له كده الفيديو ده هتلاقوا محتاج. يبقى اذا انا بستخدم في دايرة الصب هنا ما يسمى بالتغذية المزدوجة. طيب بعد اذنكم نبص عليها كده عملي كده بسرعة اهو، انا عملتها لكم علشان خاطر يبقى الشرح واضح جدا. ده الترانس 12 0، نقربها شوية اهو، 3 اطراف 12 0 12. طيب نبص بقى للدايره اللي انا عملتها على ايدي، قعدت عملتها لكم كده امبارح علشان افرجها لكم، يعني معلش كده يعني عشان يبقى الشرح واضح. انا خدت ال 12 الاولانيه وحطيت ديود في الاتجاه التقدمي كده يخرج لي موجب بقى، وحطيت واحد عكسي يخرج لي سالب، وده بنسميه نص موجة الاتنين دول. وخدت ال 12 التانية وحطيت ديود في الاتجاه التقدمي كده عشان يخرج لي موجب، وواحد في الاتجاه العكسي كده يخرج لي سالب، وجمعتهم على بعض عشان يدوني موجة كاملة. يبقى هنا المفك كده بيشاور على ايه؟ ناقص 12، وهنا يشاور على زائد 12. تمام كده؟ لغاية كده تمام، مفيش مشكلة. طيب نيجي بقى للمكثف بتاع التنعيم. ادي الطرف الزيرو بتاع الترانس، تمام. طيب هنيجي ادي المكثف بتاعي اهو ال 3300. همسك الطرف الموجب اللي هو اللي انا بشاور عليه، لان ده مكتوب، ده متعلم عليه كده بالسالب اهو، ده طرف سالب، يبقى الطرف التاني موجب. هقوم لاحم الموجب بتاعه مع الموجب هنا اهوت، الموجب مع الموجب، والسالب بتاع المكثف، السالب بتاع، هقربها لكم شويه علشان انا عارف ان حضراتكم واخدين بالكم، بس اهو هنوصل الموجب هنا مع الموجب والسالب مع الطرف اللي في النص الاسود بتاع الترانس. نيجي بقى للناقص 12، هقلب المكثف، بصوا قلبت المكثف، هخلي السالب هو اللي هيتوصل مع الناقص 12 والموجب مع الطرف الاسود بتاع الترانس اللي هو الزيرو.
متهيألي كده الموضوع واضح جدا وما فيهوش اي حاجة كدايرة تغذية مزدوجة. طيب انا قلت يعني من شوية ايه الكارثة اللي انا ممكن اتسببها لو انا ما خدتش بالي في توصيل الدايرة المزدوجة. هقول لكم على الغلطة وايه هي الكارثة. الغلطة ايه هي بقى؟ انا دلوقتي مسكت المكثف بتاع الموجب ووصلته زي ما شرحت، والسالب زي ما انا شرحت تمام. طيب نفرض ان انا لغيت الطرف الزيرو، رحت ايه الطرف الاسود ده بتاع الزيرو ده لغيته. تعرفوا الاربع ديودات دول هيخرجوا لي ايه على الطرفين دول اللي هو الموجب والسالب؟ هيخرجوا لي 24. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا لو مسكت المكثف بتاع التنعيم، بصوا خلي بالكم، ووصلت الموجب بتاعه على الموجب هنا اهو، ووصلت، نوسع دي شوية كده اهو، وصلت الموجب هنا على الزائد 12 ووصلت السالب على الناقص 12. شايفين التوصيلة اللي انا عملتها اهو؟ وصلت الموجب مع زائد 12 والسالب مع ناقص 12 ولغيت الطرف الزيرو. كده انا عملت توحيد ل 24 فولت. طبعا لو انا نسيت وما وصلتش الطرف الزيرو هلاقي الخارجة على المكثف ده 24 فولت. بصوا هيحصل ايه بقى لو المكثف ده اقل في القيمة؟ اول حاجة هينفجر لو القيمة بتاعته صغيرة. طبعا خلي بالكم اللي راكب هنا في الدايرة كام؟ 25 فولت. حتى لو كان 25 فولت هينفجر برضو. ليه؟ لان هنا مش بيبقى 24 فولت بالظبط بين الموجب والسالب، ده في حالة لو انا لغيت الزيرو. لما بقيس الجهد هنا على ناقص 12 وزائد 12 بقيسهم بافوميتر، يعني جبت افوميتر وحطيت هنا الطرف الموجب وهنا الطرف السالب وقستهم، مش بلاقيهم 24، ممكن الاقيهم 26 ونص 27 لان في نسبة تفاوت. فلما احط هنا مكثف 25 فولت بس والفولت هنا 26 ده هينفجر. ده اول حاجة. تاني حاجة لو انا وصلت الدايرة دي بالصب، الصب كله هيتحرق. ليه؟ لان الايسيهات اللي موجودة فيه محتاجة 12، انا اديها 25 ازاي او 26 ازاي؟ يبقى دي الكارثة اللي انا بقول عليها. لكن في حالة استخدام الطرف اللي في النص، هنا بقى عمل لي فرامل، خلى الناقص 12 دول موجودين والزائد 12 هنا موجودين وما عنديش اي مشاكل. يبقى خلي بالكم من اللي انا قلته ده علشان خاطر ما نغلطش فيه. نروح لنقطة تانية. دي الدايرة المتكاملة بتاعة الخارج الصوتي TDA 2030. خلي بالكم علشان برضو هنا في نقطة برضو عايز اقول لكم عليها. ليها 5 اطراف اهيت، ممكن نوريها لكم اهيت اهي، ليها 5 اطراف. نقربها شوية اهي، TDA 2030 5 اطراف زي ما حضراتكم شايفين. طب نبص بقى على الخريطة هنا تبقى اوضح، يعني علشان يبقى الشرح اوضح. ادي ال5 اطراف بتوع الاي سي الخارج. اول طرف شمال رقم 1 هو اللي عد بيجي من الشمال، 1 2 3 4 5. اول طرف شمال وتاني طرف شمال لدخول الاشارة الصوتية للخارج. والإشارة الصوتية دي جاية منين؟ جاية من المكبر بعد طبعا مفتاح الفوليوم. بعد مفتاح الفوليوم اللي موجود في الصب بيبقى فيه مكبر صغير، فبعد المكبر بتاخد الإشارة وبيدخلهم على الاتنين دول. يبقى 1 و2، وبسمي الدخل هنا هوت، يعني هنا هوت فيه. ولو تلاحظ ان مكبر العمليات 741 برضو بيبقى فيه دخلين، دخل 1 و2 لدخول الإشارة. بص بقى خلي بالك، رقم 3 الجهد السالب اللي هم ناقص 12، التغذية السالبة. ورقم 5 التغذية الموجبة اللي هو زائد 12. يبقى حضرتك لو انت جبت افوميتر
وحطيت الطرف الموجب على 5 والطرف السالب بتاع الافوميتر على الارضي بتاع الجهاز يقرا لي زائد 12. لو قلبت اطراف الافوميتر حطيت الطرف السالب على 3 والطرف الموجب على الارضي يقرا لي ناقص 12. هنا يقرا ناقص 12 وهنا يقرا زائد 12. يبقى دي التغذية المزدوجة اللي انا شرحتها. الطرف رقم 4 اللي هو الخارج الصوتي اللي هيخرج للسماعة. طيب نخرج من النقطة ديت يعني بحاجة صغيرة كده اللي هي ايه؟ لما احب اعرف الثلاث ايسيهات اللي على الالومنيوم دول سلام ولا فيهم مشكلة، الموضوع في منتهى السهولة. بجيب جهاز افوميتر وطبعا بوصل الجهاز بالكهرباء وابدأ احط الطرف السالب على الارضي. ممكن الارضي على فكرة اللي هو الصاج بتاع الجاكيت ده ارضي، ده ارضي. الارضي اللي هو الطرف السالب ده. ممكن احط الافوميتر الطرف السالب هنا على الارضي والطرف الموجب المسه ل5 اهو، المسه للطرف 5. ده الطرف 5 يقرا لي زائد 12. اقوم ناقل على الطرف 3 يقرا لي ناقص 12. بس طبعا تقلب اطراف الافوميتر، هنا تحط اطراف الافوميتر هنا الموجب والسالب على الارضي، هنا هتحط الطرف السالب والموجب على الارضي، هنا يقرا لي ناقص 12 وهنا يقرا لي زائد 12. لو قرا لي القرايات مظبوطه زائد 12 وناقص 12 يبقى الاي سي دي سليمه وما فيهاش مشاكل. لان لو فيها شورت او فيها اي حاجه الفولت اللي عليها او الجهد اللي عليها هيهبط لقيمه صغيره جدا. يعني زي ما بقول كده يعني بلغه بسيطه يعني هيبقى الاي سي مخنوق. لو في قفله، لو في شورت سيركت او قفله او اي حاجه هيبقى الجهد مخنوق. تلاقوا زائد 12 اللي موجودين هنا ممكن تلاقيهم 4 فولت 5 فولت لان كده مخنوق الفولت. لو لقيتهم زائد 12 وناقص 12 ده سليم. انقل على التاني وقيس نفس القياسات، انقل على التالت وقيس نفس القياسات. ده علشان اعرف الكفاءة بتاعة الثلاث ايسيهات بتوع الخارج. وشكرا لحضراتكم. أرجو أن يكون الفيديو عجبكم، وأي استفسار أو أي سؤال بخصوص الفيديو اكتب لي حضرتك تحت الفيديو وأنا هجاوبك. وعلى فكرة أنا بشكر جميع الأصدقاء على الدعوات الحلوة اللي بتكتبوها لي تحت الفيديوهات وعلى الكلام الجميل اللي بيتكتب لي في كل فيديو. شكرا ليكم كلكم، ونتقابل إن شاء الله في فيديوهات تانية. ألف شكر.